برضه ان شاء الله بعد شويه. اه طبعا اعلام شباب، في اعلام تانية هتوزع. سريع كده حاجه عن معالم اسكندريه كلها مجموعه مش عارف ايه. احنا كلها حاجه بس ما شاء الله شباب هنا. هو لكن هو بياكد ان كل الناس اللي موجوده دي مستحمله الحر ده بتحب اسكندريه والمعنى اسكندريه وكده تحترم اسكندريه تفرح وتغني وترقص وتقول كلام طيب حق اسكندريه. لكن الدوشه على اسكندريه، الدوله كلها مع اسكندريه، الكاده السياسيه كلها مع اسكندريه. اسكندريه مدينه عظيمه وطنها عظيمه، تاريخها عظيم، ناسها عظيمه، مكانها في العالم عظيم. افرحوا وافتخروا ببلدكم وما تبقوش قلقانين ابدا على اي حاجه. كلنا مطمنين على مستقبلها ونمائها باذن الله، كلنا بنحبها اهوت. فمش هقول مش ناقص اكتر من ان احنا نشتغل وناخد وقتنا لحد ما نحقق الاسكندريه كل اللي نتمناه. Thank you.